السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير، وشكرا بزاف للناس اللي سولوا فيا وسولوني على سبب الغياب ديالي على القناة هاد الايام. صراحة الظروف اللي مؤلمة بزاف، وهو السبب هو الموت ديال لوستي، الله يرحمها يا ربي ويوسع عليها ويسكنها فسيح جناته يا رب. صراحة كانت الموت مفاجئة وكانت صدمة كبيرة لينا، لدرجة باقيين الآن ما حنا ما متيقينش أنها ماتت. كانت بالنسبة ليا أخت وصديقة، ومشات في مقتبل العمر ديالها، باقا صغيرة في عمر 27 عام. يعني أي واحد يتألم على الموت ديالها. الحمد لله ربي عطا وربي بغى امانته، كلنا لها، هم السابقون ونحن اللاحقون. المهم انايا ترددت باش انني ندير هاد la vidéo، ولكن بكثرت الناس اللي سولوا فيا على سبب الغياب ديالي وبزاف اللي دخل كيسول عليا، اضطريت باش انني نوضح السبب ديال الغياب ديالي. وشكرا لكم بزاف الناس اللي سولوا فيا والمتتبعين ديالي، متتبعين قناة عالم ليلى المتنوع. شكرا لكم بزاف، وان شاء الله غادي نرجع معكم كما كنت، وغادي نحط لكم les vidéos جداد ان شاء الله. وكنشكركم مرة اخرى، وشكرا على les commentaires اللي خليتو ليا، وكنطلب منكم باش تدعيو معنا بالصبر وتدعيو مع لوستي بالمغفرة والرحمة، وتدعيو مع ماماها بالصبر، حيت كبدتها تحرقات. كندعيو معاها الله يصبرها ويكون معاها ويوقف معاها في هذه المحنة، ما سهلاش وما كنتمناوها لحتى شي واحد. والحمد لله على اي حاجة جات من عند الله. شكرا لكم، والى فيديوهات ان شاء الله جداد، وخليتكم على خير وتهلاو في رؤوسكم. bye bye.